المعالجة كانت رائعة وتليق بمنطقة تمسيف. يعني أنت مشكور على هذا العمل بشهادة مخرج محمد بالعيد، قلما يجامل مخرجا مثله لأنه شهادة أعتز بها. بارك الله فيك. أنت في بداية الفيلم درت عبارة عن نسميه احنا ستوري بورد أو قصة أو ملخص للفيلم كامل، وبديتوه كبري جينيريك او كيفاش؟ اعطيني التقنيه كيفاش بديتها. هي التقنيه اول حاجه هو كانه برومو. ايوه يعني كانه برومو، وكانه برومو. لخصت يعني ترويج الفيلم، يعني لخصت الشهادات الحيه. أيوة. لانه الشهادات الحيه كما تعلم استاذ هي تضيف للفيلم عمق وتضيف مصداقيه. الشهادات الحيه تاع المجاهدين بديناها بالشهادات الحية. أيوة. وهذا من أجل أيضا باش يعرف المشاهد ويستمتع بالقصة. يعني أنت تحطه في تشوقه، يعني تعطي له أعطينا له التشويق. أيوة. هذا هو، وهذا دور البرومو هو التشويق يعني. أيوة. وجعل القصة سلسة وتكون جذابة. وأنت من خلال المقاطع اللي كانت قوية شهادة اللي يقري القرآن شبيرة جلول هذاك، يعني كانت وهذه لقطات هي تمر أنا نشوفوا فيها. هذه لقطات من فيلم الوثائقي قالت جبال محارقة. هذا حتى العنوان أيوة. عنوان قالت جبال محارقة، هذا العنوان يحمل رمزية قوية يعكس دور المنطقة أثناء الثورة التحريرية. صحيح. وجبال محارقة ليست مجرد تضاريس جغرافية. أيوة صح. بل كانت شاهدة على أحداث عظيمة جدا. صح. وكي نقولوا جبال محارقة، هذه الجبال اللي احتموا بها، المجاهدين احتموا بها وخططوا فيها وأداروا المعارك الكبرى منها، وحاربوا الاحتلال من أعاليها. صحيح. والعنوان هذا فيه جانب شعريا وكأنه العنوان هذا شكون اللي منين جا كيفاش؟ هذا العنوان أنا كولد عمي وأستاذ في الجامعة نوجه له تحية من هذا المنبر، أسامة برك. أيوة. هو اللي اجتمعنا مع أصدقائي مع الهاشمي وكان عنده اتصال مع الهاشمي. هذا قلت لك جانب شعري لأنه هو أستاذ أدب. أيوة. وهذا الجانب الشعري يتجسد في صوت التاريخ الذي يروي الحقيقة للأجيال. صح. هذه هي حبينا نقولوا باللي هذه الجبال تتحدث وتروي القصص. لا العنوان هو ينطق ينطق. الجبال هي التي تتحدث. صح. سي رفيق، وانت تتلقى السيناريو هذا ما جاكش صعيب؟ عدلت فيه ما عدلش؟ كيفاش فهمته باش تم؟ انا اول حاجه اول ما جاتني الفكره هو الهمتني انا الكتابه تاع الاستاذ الهاشمي معروف ما شاء الله. عندما طرح علي الفكره انا ابهرت، وانا صراحه انا دائما كنت اشجعه على الكتابه التاريخ. أيوة. لانه احيانا كان يميل الى انه يتوقف، ولكن بعد مرور سنوات كما نقولوا احنا زايد غير يبدع. صحيح. في الكتابه. وهذا الشيء انا كمخرج واي مخرج في العالم الاساس نتاعو هو السيناريو. هذا هو صح. القصه والسيناريو هي اللي تلهم المخرج. فالهمتني انا القصه اللي خلاتني اني لازم ندير حاجه وخاصه انت من المنطقه. طبعا المنطقه الحطمه هي مسيف لا تمثل منطقه فقط. ايوه صحيح. فانا حبيت نقول لك حاجه، يجب علينا ان نخلد تضحيات ابطال الثوره التحريريه. هذا ونظهر ان كل زاويه في الجزائر لها قصصها البطوليه. صحيح. بارك الله فيك. فانا دائما انا كمخرج حبيت ناثر، والله نكون الهم الشباب والله الاجيال الجديده للحفاظ على هذا الارث والنضال. صحيح. والحفاظ على تراثنا وتقاليدنا من أجل مستقبل أفضل. بارك الله فيك سي رفيق. إذا كل عمل وكل نص سيناريو وكل فكرة تنجز من طرف مخرج، لكن لا تكتمل هذه الفكرة وهذا الإخراج